هذه نبتة العطرشة، فيها واحد الريحة تهبل تهبل. شوفوا الورقة تاعها زي ما هي دايرة، شوف كيفاه، وفيها هذاك الشعر هذاك تاع القطيفة اللي هنا صغيرة شوية. حنا في شهر ديسمبر، 14 ديسمبر 2024. لهنا شوية صغيرة، فيها واحد الريحة رايعة رايعة. شوف، الظهر تاعها بلون والوجه تاعها بلون، فيها ريحة رايعة رايعة رايعة، منيحة تتغرس في les pots، تنوض في les pots صغار، تتحط في les balcons ولا اللي عنده جنان. ريحتها رايعة رايعة. شوفوا لهنا اللي ما تعرفش العطرشة، هذه هي العطرشة. كاين ناس ما تعرفش العطرشة، وكاين الديدي تاني، الديدي الورقة تاعو تجي شوية مدورة. الى اللقاء اصدقائي، الى حين الجديد.